أرأيت الذي يكذب بالدين با دال زیر بد دال یا زیر دی بدی نون زیرنی بالدینی وقفاً بالدین اسے بالدین پڑھتے ہیں بالدین أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون